حاجة غادي نبداو القصة من الاول ديالها حتى الاخر ديالها باش نفهموها مزيان. القصة بدات من قناة ديال ساره علي، القناة اللي لاحت جوج الفيديوهات ديال الشيخ مشاري العفاسي. هاد الشيخ هذا ما عنده حتى ذنب في هاد الشيء كامل. المهم الذنب كاين على هاد ختنا هادي اللي لاحت هاد الفيديوهات هادو. شنو دارت؟ هزت الفيديو ديال الشيخ مشاري العفاسي ديال سورة البقرة وزدت عليهم بعض الأصوات باللغة الإنجليزية. شكون اللي نوض هاد الضجة كاملة؟ واحد خونا مسلم أجنبي هو اللي دار الفيديو على هاد ختنا هادي وعلى هاد الفيديو بأن فيه طلاسم وبالسحر الأسود. الاسم ديالها سارة علي، اسم عربي، وهما كيقولوا باللي هي أجنبية ماشي عربية، وتيقولوا باللي دوك الطلاسم اللي دارت في ذاك الفيديو كما كتسمعوا. غادي نخلي لكم بعد واحد المقطع صغيور باش تسمعوا داكشي اللي كتقول بلا ما تخافوا بلا والو، راه ما كاين لا رعب لا جن لا والو، غير تكالماو وتصنتوا باش تفهموا غير الحقيقة بلا ما تخافوا والو. وعلى حسابي اللي ضربوا جن يجي عندي نقرا عليه الرقية الشرعية. Spending the rest of his life with me. Owen Brown is spending the rest of his life with me. قبل ما نهضر لكم على الدليل ديال هادشي واش صحيح ولا ماشي صحيح، اجيو نعرفوا بعدا القصة ديال هاد ختنا هادي. هاد ختنا هادي كيقولوا بلي دارت الطلاسيم في واحد جوج في هاد جوج الفيديوهات وصيفطتهم لذاك خونا اللي كتبغيه، وداك الاخ مسلم وكيبقى يتصنت القران، وصيفطات ليه زعما هاد جوج الفيديوهات باش يتشد فيه الشعوذة. اول حاجة غادي نهضروا على الاسلام شنو كيقول في هذا الشيء. ما يمكنش انك تسحر الانسان بالقران. الطريقة الوحيدة باش كيسحروا بالقران يعني كيتسحروا بالمقلوب، يعني كتهز انت سورة الفاتحة الحمد لله رب العالمين، الا بغينا نسحروا بديك السورة ديال الفاتحة ما كنسحروش بهذه الطريقة هذه ونزيدوا عليها الصوت. شنو كنديروا؟ كنهزوا سورة الفاتحة كنبداو ليها من الاخر. على سبيل المثال كنبداو من ولا الضالين وكترجع للور، يعني كتبدا من الاخر، ما كتبداش من الاول من الحمد لله رب العالمين حتى الاخر، لا ماشي بهذه الطريقة هذه، يعني كتبدا بالعكس، الصورة مقلوبة. اما انت باش تهز ليا سورة البقرة باش كتطرد الشياطين وكتطرد الجن وكتطرد السحر وتجيبها انت تقول لي راه كتخلط مع هاد الطلاسيم، يعني بهذا المصطلح انت راك ماشي مسلم. علاش؟ لانك كفرتي بالدين الاسلام، لان سورة البقرة هي اقوى من السحر وانت قارنتيها بالطلاسيم بان الطلاسيم كيغلبوا القران. بهذا المفهوم ديال هاد الناس هادو يعني طلاسيم كتغلب القران، يعني الشعوذة غلبات القران بهذا المفهوم ديالو. الا جدتو مزيان في الصوت راه ماشي ديال الانسان، يعني راه ديال الروبو، داك الصوت ديال الترجمة. هاد الطريقة هادي اللي كاينه في هاد الفيديو، يعني القران مترجم، ما كاين لا طلاسيم ولا هم يحزنون. هذا هو السبب ديال الصوت. ممكن انه دارته من اجل دوز به الشروط ديال اليوتيوب والله اعلم. اما باش نقولوا انه الشعوذة والطلاسيم وداك الشيء، لان هادشي دازت عليه 3 سنين، واحد خونا جا هضر عليه كلشي كيهضر. وغادي نهضروا على دوك الناس اللي تيقولوا انهم تصنتوا عاوتاني القران وكيضرهم راسهم وكيشوفوا بعض الحوايج بعض التخربيق. غنقول لكم واحد المثال بسيط، وانت دابا راه كتبغي غير تصنت، يعني كتشوف هذا الفيديو هذا ما كتقدرش انك تصنت لديك الايه. علاش؟ لانك سمعتي عليها وما قدرتيش. ملي كتفرج في داك الفيلم ديال الرعب بعض المرات كيشوف الباب كيتحل وكيدوز شي واحد، شي واحد كيشوف في المراية وكيدوز شي واحد من وراه، انت ما كتقدرش باقي تشوف في المراية، ولا كتمشي غير كتبغي غير تمشي للطواليت حاشاكم ما كتقدرش تمشي، كتقلب على امك تمشي معاك، يعني كتبقى تخيل دوك الاشياء اللي كتشوف في الفيلم. وهذا الشيء راه ما كاينش شي واحد ما دازش منه، يعني نفس الشيء اللي طبق على هذه اللقطة هذه، كتبقى تسمع لديك الايه كيضرك راسك. علاش؟ لانك انت اصلا كتوهم.